ثورة الشك للشاعر السعودي عبد الله الفيصل. أكاد أشك في نفسي لأني أكاد أشك فيك وأنت مني. يقول الناس إنك خنت عهدي ولم تحفظ هواي ولم تصني، وأنت مناي أجمعها مشت بي إليك خطى الشباب المطمئني. وقد كاد الشباب لغير عود يولي عنفة في غير أمني، وها أنا قد فاتني القدر الموالي بأحلام الشباب ولم يفتني. كأن صباي قد ردت رؤاه على جفن المسهد، أو كأني يكذب فيك كل الناس قلبي وتسمع فيك كل الناس أذني. وكم طافت علي ظلال شك أقضت مضجعي واستعبدتني، كأني طاف بي ركب الليالي يحدث عنك في الدنيا وعني، على أني أغالط فيك سمعي وتبصر فيك غير الشك عيني. وما أنا بالمصدق فيك قولا، ولكني شقيت بحسن ظني، وبي مما يساورني كثير من الشجن المؤرق لا تدعني. تعذب في لهيب الشك روحي وتشقى بالظنون وبالتمني. أجبني إذا سألتك، هل صحيح حديث الناس خنت ألم تخني؟